مساء الخير، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه. انا جيت فيديو جديد ووصفات جديده. اليوم جبت لكم وصفات اللي غادي تحتاجوهم ان شاء الله في الشهر المبارك، الله يدخل علينا بالصحه والسلامه. منها الجبن والياغورت والمهلبيه والبسبوسه. بقاو معايا باش تشوفوا مقادير وطريقه التحضير هاد الشهيوات. بالنسبه للوصفه ديال دانون بالفواكه الحمراء غادي نحتاجو 200 غرام ديال مزيج ديال الفواكه الحمراء. الا ما متوفرش عندكم ديروا غير فريز. 30 غرام ديال حليب بودره، واحد دانون طبيعي، 40 غرام ديال السكر اشقر او لاكاسوناد، ويوترو حليب. بطبيعه الحال هاد الكويسات الا ما متوفرينش كويسات عاديين. بدو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو 200 غرام ديال الفواكه الحمراء، وغادي نزيدو عليها 40 غرام ديال السكر الاشقر او البني او لاكاسونات. نسدو لو بول وغادي نطيبو هاد الشيء 8 ديال الدقائق فاغوما فيتاس 1. ديال الدقائق فاغوما فيتاس 1. لي فخوي ديالنا هما طابو. فوالا غادي نطحنوهم 3 secondes فيتاس 5. 3 secondes فيتاس 5. Et voilà. غادي نديروهم، غادي نصبو لو ميلونج ديال لي فروي روج، غادي نصبوهم هنايا في هاد الكويسات ونعاودو نرجعو باش نساليو الوصفه. فاش سالينا غادي نوضعو الكويسات على جنب، غادي نغسلو لو بول نشفوه ونرجعوه. ندوزو دابا باش نديرو لو ياغورت. غادي نديرو الحليب، يوترو حليب، غادي نزيدو الحليب غبره و دانون ناتور. نسدو وغادي نسخنو هاد الخليط. غادي نسخنو 5 ديال الدقائق على درجه حراره 50 والسرعه 3. 5 ديال الدقائق 5 مينوت على درجه حراره 50 السرعه 3. الوغ فاش سخن الحليب و لو ياغورت
ناتور ولا الحليب وبركاش سخنوا. دابا غادي نصبوهم. فاش سالينا غادي نجيبو الفاغوما، غادي نسدو الكبيسات كيسان ديالنا بهذا الشكل. اللي ما عندوش يقدر يدير لهم فيلم اليمونتير، يغلفهم غير بلو فيلم اليمونتير ونديرهم هنا في الفاغوما. الوغ فاش سالينا غادي نغسلو لو بول وغادي نردوه، غادي نديرو ان بتي بو دو، واحد 600 غرام هكذا شويه. نسدو لو بول، غادي نسيليكسيونيو 5 مينوت. à 90 degrés, vitesse 1. صافي غادي نوضعو الفاغوما فوق. صافي فاش داز ديك 5 مينوت غادي ديجا لا فابور هاهي طلعت، غادي نغطيو الفاغوما بهذا الشكل ونخليوها حتى لو لوندومان ماتان ونشوفو النتيجه. بالنسبه للوصفه ديال الجبن غادي نحتاجو يوترو حليب، 3 ديال دانون ناتور، حك ديال لا كريم فريش. الا ما متوفراش عندكم لا كريم فريش في الدار تقدروا تعوضوها بواحد دانون ناتور، مليحه، نص عصير ديال حامضه. وغادي نحتاجو البانيو كويسور حيت فيه فاش غادي نصفيو الجبن ديالنا، وواحد الكتان ديال حياتي، ولا حتى الا ما كانش موجود عندكم في الدار تقدروا تعوضوه بشي اورغانزا عندكم. المهم وانتو كاع شي كتان اللي يكون على هذا الشكل، على هكذا يكون هكا. نديرو على بركه الله. غادي نحلو لو بول، غادي نبلاصيو الفوي، فوالا. غادي نديرو حليب يوترو، ثلاثة ديال دانون ناتور، حك نتاع لا كريم فريش، مليحه، نص معلقه، وعصير نص حامضه. نسدو لو بول وغادي نسيليكسيونيو 10 ديال الدقائق
à 100 degrés, vitesse 3. فوالا فاش داز ديك 10 ديال الدقائق. فوالا غادي نخليو شويه الحليب يولي لنا جبن، ومن بعد غادي نصفيوه في الباني كويسور اللي انا درت له داك الكتان اللي قلت لكم عليه. فوالا على هذا الشكل، ونخليوه يستقطر ليله كامله، وغدا غنشوفوا الريزولت. من بعد ما خليناه واحد شي شويه، واحد 10 ديال الدقائق نقولوا هكذا، غادي نصفيوه. يعني هذا الجبن كيجي كريمي، هو الجبن من بعد ما فرغناه في الباني كويسور غادي نخليوه يستقطر كما قلنا ليله كامله، ونعاودو نرجع باش نشوفوا النتيجه. ندوزو دابا الوصفه ديال المهلبيه او كريم دو لي او زاموند. هاد الوصفه ديال الكتاب لا كولينير ماروكان. نحتاجو لها 800 غرام ديال الحليب، 120 غرام ديال السكر سنيده، 300 غرام ديال الماء، 100 غرام ديال اللوز اللي نكونو سلقناه سخناه، نص كوبلي ديال ما الزهر، شي شويه ديال اللوز ايفيلي اللي انا حمرته، غادي نخليه حتى الاخير باش نزين به، كوبلي ديال الدقيق ديال الروز او لا فارين دوري اللي انا شديت الروز تو سامبلومون وطحنته في تhermomix. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو 300 غرام ديال الماء. انا عندي المقادير موزونه، و 100 غرام ديال اللوز كما قلت لكم سلقناه وفسخناه. نسدو on va régler 20 secondes vitesse 10. غادي نصفيوه من بعد ما صفينا الماء واللوز اللي طحناه باش نستخلصوا الحليب ديال اللوز. غادي نغسلو لو بول، نشفوه ونرجعوه، وغادي نوزنو 1000 غرام ما بين الحليب والحليب ديال اللوز. غادي نخرجوا الميزان وغادي نوزنو بعدا هنا، نزيدو الحليب très bien، وغادي نزيدو لا فارين دو ري والسكر
والماء الزهر. غادي نسدو لو بول وغادي نسيليكسيونيو 12 دقيقه 12 مينوت على درجه حراره 90. السرعه 4 فيتاس 4. لا كريم ديالنا وجدات، ها هي صافي. دابا باقي غادي غير نديروها في واحد الكويسات اللي كيكونوا بحال هذا الشكل، ولا اي نوع ديال كيسان عندكم في المنزل. غادي نصبوها في الكويسات وغادي نخليوها تبرد ونعاودو نرجعو باش نشوفو طريقه التزيين. ندخلوها للثلاجه تبرد ونعاود نطلق. دابا غادي ندوزو للبسبوسه. كنت ديجا حطيت لكم وصفه ديال البسبوسه بكريمه الحامض وكانت لقات استحسان السيدات، عجبتهم بزاف. دابا غادي ندير لكم البسبوسه بكريمه الجبن يعني بالفرماج. لهاد الوصفه غادي نحتاجو اولا بطبيعه الحال غادي نبداو بالكريمه اللي غادي نحتاجو لها نصف لتر ديال الحليب، 2 ديال بيرلي ناتور، 1 ساشي ديال الزهر، 3 ديال المعالق كبار ديال المايزينا. اللي ما يعرفش شنو هي مايزينا، هي هادي 3 ديال المعالق ديال العسل كبار، واي فرماج ديال الدهن كريمي، اي فرماج عندكم في الدار ديال الدهن يكون كريمي. هذه بالنسبه للكريمه. بالنسبه للبسبوسه غادي نحتاجو 250 غرام ديال السميده رقيقه اللي كتكون من النوع الجيد، 100 غرام ديال السكر سنيده، هذا ديال السيرو، ها هو ديال البسبوسه. 100 غرام ديال السكر سنيده، 140 غرام ديال الزيت نباتيه، 1 خميره ديال الحلوى، 2 ديال دانون ناتور، 3 ديال البيضات. ونقدروا نسموها بالفاني او ونمشيو في النكهه ديال الزهر، نديروا واحد الساشيه ديال الزهر حتى في البسبوسه. بالنسبه للسيرو غادي نحتاجو 200 غرام ديال السكر سنيده، 150 غرام ديال الماء، رونديله ديال واحد طريف ديال الحامض. وحتى السيرو غادي نديرو فيه ساشيه ديال الزهر. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو نصف لتر ديال الحليب، 3 ديال المعالق ديال المايزينا، 3 ديال المعالق ديال العسل،
واحد ساشي ديال الزهر، وغادي نسيليكسيونيو 10 ديال الدقائق. سدو البول بعدا، سيليكسيونيو 10 ديال الدقائق. فاغوما فيتاس 1. من بعد ما دازت هذيك 10 ديال الدقائق، ها هي لا كريمه ديالنا. غادي نردو لو بول، وغادي نزيدو جوج ديال بيرلي ناتور، ونزيدو 100 غرام 100 غرام كما قلت لكم. اي فرماج ديال الدهن عندكم متوفره في الدار. غادي نخرجوا لا بالونس ونوزنو 100 غرام 100 غرام. نسدو لو بول، نسيليكسيونيو 20 ثانيه فيتاس 4. alors 20 secondes. vitesse 4. فوالا، هي هذه لا كريم. غادي نخليوها دو كوتي باش ندوزو نوجدو البسبوسه. ندوزو للبسبوسه، غادي نحلو لو بول، وغادي نديرو 3 ديال البيضات، غادي نكونو ديجا درنا فران يسخن، وجدنا واحد المول اللي يكونوا دهناه بالزبده ورشينا حتى هو بالسنيده باش نقولها لكم. الوغ 3 ديال البيضات، 140 غرام ديال الزيت، جوج ديال دانون ناتور، نديرو سكر سنيده 100 غرام، ساشي ديال الزهر، ميتين وخمسين غرام ديال السميده رقيقه من النوع الجيد، وواحد خماره ديال الحلوى. صافي نخلطو الكل 20 ثانيه فيتاس 4. alors
alors 20 secondes سدوا البول 20 secondes vitesse 4 ها هو ميلونج ديال البسبوسه ديالنا وجد. غادي نديرو في المول نص الخليط، نص ديالو. صافي غادي ندخلو البسبوسه بحال هادي تشمع من الفوق 10 ديال الدقائق من الفوق، نشعل عليها غير من الفوق. البسبوسه من بعد ما تشمعات من الفوق 10 ديال الدقائق غادي نزيدو فوقها الكريمه. وغادي نرجعوها للفران 10 ديال الدقائق عاوتاني حتى تشمع الكريمه من الفوق وما تبقاش من نديرو هكذا بصبعنا، ما كتبقاش هكذا كولونت، بحال اللي كتكون واحد الطبقه بحال القشره فوق لا كريم، ونخرجوها عاوتاني باش نزيدو الطبقه الاخيره ديال البسبوسه. الكريمه من بعد ما دازت 10 ديال الدقائق كما قلت لكم من نديرو هكذا صبعنا ما كتلصقش الكريمه على صبعنا، كنزولوها وكنزيدو البسبوسه اللي بقات. دابا غادي ندوزو للسيرو اللي غادي نسقاو به البسبوسه. من بعد ما غسلنا لو البول ونشفناه مزيان غادي نرجعوه وغادي نديرو 200 غرام ديال السكر سنيده، و150 غرام ديال الماء، وانا زدت فيه ماء الزهر كاريمون، ماء الزهر ماشي الساشيه ديال الزهر، لا ماء الزهر. نزيدو شويه واحد 10 غرام ديال ماء الزهر، وغادي نسدو وغادي نسيليكسيونيو 10 ديال الدقائق على درجه حراره 120 120 دوغري. فيتاس 1 سرعه 1. السيرو ها هو وجد، غادي نخليوه على جنب على ما تخرج لنا البسبوسه من الفران.
بسبوسه من بعد ما طابت وتحمرات كما تشوفوا على هذا الشكل. كندير دي بيك، كندير بحال هذا الشكل. فوالا باش منين نسقيها يدخل داك السيرو. صافي غادي نخليوها تشرب مزيان هاد السيرو وتبرد، عاد نديموليوها ونشوفوا الشكل النهائي ولا ديكوراسيون. الشكل ديال الشيوات من بعد ما بردوا لو ياغورت، وهذا من بعد ما بات ليله كامله في الفاغوما ودرتو في الثلاجه يبرد. فوالا مهلبيه، بسبوسه نديمو ليها حداكم. فوالا من بعد ما بردات، والجبن فوالا كيجي كريمي، كيجي غزال. ها هو من بعد ما استقطر. فوالا غادي دابا يبقى لنا غير لا ديكوراسيون. غادي نديرو لا ديكوراسيون على حسب الذوق، على حسب اللي متوفر عندكم في البيت. انايا الياغورت غادي ندير فيهم، غادي نزوقهم بلي فخوي روج. المهلبيه غادي اونطوريها بشي شويه ديال اللوز ايفيلي اللي حمرته في الفران. بسبوسه غادي نزوقها بشويه ديال نوا د كوكو وشويه ديال البيستاش مهرمش ومحمر وشويه د الورد. اما بالنسبه للجبن غادي ندير له عسل من الفوق وشويه ديال اللوز مهرمش. بقاو معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الشهوات اللي حضرنا.
الشكل النهائي ديال الاطباق او الشهيوات اللي صوبنا هو هذا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتوجدوها في شهر رمضان ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحه والسلامه. درنا البسبوسه بلا كريمه الجبن، والجبن او الجبن كيجي كريمي، كيجي رائع هذا الجبن، ضروري تجربوه. درنا اليايورت بالفواكه الحمراء، ودرنا المهلبيه. خليت لكم الراحه، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.